ما حدا شافك وانت عم تفيقي في الليل مرات ومرات، ما حدا شافك وانت عم تتألمي من الرضاعة، ما حدا شافك وانت تعبانة ومنهكة حاملة طفل عم يبكي بين ايديكي لساعات طويلة، ما حدا شافك وانت حيرانة وما عم تعرفي شو يلي لازم تعمليه مع هذا الكائن الصغير، ما حدا شافك وانت عم تعملي بكل جهد على مدار الساعة، ما حدا شافك وانت عم تتأملي هي الأصابع الصغيرة بدهشة كبيرة، ما حدا شافك وانت عم تبكي ليل نهار من تعب، ما حدا حاسس بألم كل عظمة في جسدك، ما حدا بيعرف الصداع فوق عيونك والسواد يلي تحت عيونك، ما حدا بيعرف شو معنى اكتئاب الأمومة الحقيقي بعد الولادة، ما حدا شايفك وهاد ماله مهم. انت عم تبني ما لا يمكن تدميره، وحب لا يمكن تبديله. انت عم تربي كائن عظيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، كائن عم يكبر بين أحشائك 9 شهور وصرتي تربيه بين إيديك العظيمة طول العمر. مهما تكلموا عنك تذكري إنك شخص عظيم عم يربي كائن مخلوق، وهي المهمة الله كلفك فيها، وهو وحده بكفي شايفك ومقدر تعبك وجهودك وإنك قد هالأمانة يلي كلفك فيها. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، ولا يهمك إذا ما شافوك.